أهلا بك عزيزي المشاهد في حلقة جديدة من آخر إنذار. ليه بنعمل الحكاية دي؟ عشان دي ساعة رملية، يعني كل ما شوية رمل بينزلوا الوقت بيمر. آخر إنذار. إبليس عدو شرير جدا جدا، يكن لك أيها المشاهد كل حقد وكل كراهية. عشان كده في هذه الحلقة احنا ناويين نفضح إبليس من خلال شخصية دموية بترمز إلى إبليس، عشان تعرف عدوك عايز يعمل فيك إيه. خليك معانا عشان تعرف مين الشخصية اللي بترمز إلى إبليس، وإبليس عايز يعمل معاك ويعمل مع البشر إيه. معانا خادم الرب المحبوب الدكتور عادل نصحي. اهلا بيك يا دكتور عادل. اهلا يا اخ باسم. دكتور عادل، النهارده اخترنا شخصيه نحاش العموني. يمكن في ناس كتيره ما يعرفوش عن نحاش العموني، بس حضرتك تقرا لنا عنه، وبعدين الرب هيدي الكلام عشان ربنا هيفضح ابليس النهارده. امين امين. ما في مبدأ في الجيش يقول لك عشان تغلب عدوك الاول اعرف عدوك، بعد اعرف عدوك احذر عدوك. لازم ربنا بيقول لك لاننا لا نجهل افكاره، لازم ربنا يكشف لنا افكار العدو، فمن هنا نقدر نتحذر منه زي ما انت كنت بتقول. من سفر صموئيل الاول اصحاح 11: وصعد نحاش العموني ونزل على يبيش جلعاد، فقال جميع أهل يبيش لنحاش اقطع لنا عهدا فنستعبد لك. فقال لهم نحاش العموني بهذا أقطع لكم عهدا، يعني بتقوير كل عين يمنى لكم، وجعل ذلك عارا على جميع إسرائيل. فقال له شيوخ يبيش اتركنا 7 أيام فنرسل رسلا إلى جميع تخوم إسرائيل، فإن لم يوجد من يخلصنا، محتاجين مخلص، نخرج إليك. فجاء الرسل إلى جبعة شاول وتكلموا بهذا الكلام في آذان الشعب، فرفع كل الشعب أصواتهم وبكوا. وإذا بشاول آت وراء البقر من الحقل، فقال شاول ما بال الشعب يبكون؟ فقصوا عليه كلام أهل يبيش، فحل روح الله على شاول عندما سمع هذا الكلام وحمي غضبه جدا. وبعد كده عدد 9: وقال للرسل الذين جاءوا هكذا تقولون لأهل يبيش جلعاد غدا عندما تحمى الشمس يكون لكم خلاص. فأتى الرسل وأخبروا أهل يبيش ففرحوا، وقال أهل يبيش غدا نخرج إليكم فتفعلون بنا حسب كل ما يحسن في أعينكم. وكان في الغد أن شاول جعل الشعب 3 فرق ودخلوا في وسط المحلة عند سحر الصبح، وضربوا العمونيين حتى حمي النهار، والذين بقوا تشتتوا حتى لم يبق منهم 2 معا. وقال الشعب لصموئيل من هم الذين يقولون هل شاول يملك علينا؟ وبعد كده ملكوا شاول ملك عليهم. آمين. طب وتعجبني كمان الآية 13: فقال شاول لا يقتل أحد في هذا اليوم لأنه في هذا اليوم صنع الرب خلاصا في إسرائيل. لأنه كان في ناس كانوا معترضين على شاول لأنه يعني كان بسيط قوي في مظهره وجوهره. لكن هنا برضو نختمها في آخر حاجة، يقول لك أنه فرح هناك شاول وجميع رجال إسرائيل جدا. ليه؟ لأن ملكوا هناك شاول أمام الرب في الجلجال. طب أنا عايز حضرتك الأول كده تحكي لي الحكاية دي، يعني حكيها لي كده ببساطة. أنت قريتها بس حكيها لي يعني. أحكيها لك ببساطة زي ما احنا قريناها. نحاش العموني يعني عدوه لشعب ربنا، وما دام احنا بنتكلم على التطبيق، نحاش جاي من احنا بنقول بالبلدي حنش على التعبان، ونحاش في العبري او نحشتان برضو نفس الكلمة، لان العبري قريب من العربي قوي. فهو اشارة الى ابليس الحية القديمة يعني نحاش معناها الحنش، التعبان الكبير اللي عايز يسم الانسان ويعضه ويبلعه وكده.
وهي فعلا كلمة في الأصل كده. والعموني، يعرف العموني يعني بني شعبي، المعنى الكلمة كده. فكأنه الحنش عايز يتعامل مع الناس على انه كده حاجة بتاعهم، يعني ما تخافوش مني. وطبعا زي ما انت عارف انه الحية او التعبان خطير جدا، بس ناعم الملمس، وعلى فكرة ما بيزقرش زي الاسد عشان اخاف منه، بالعكس يجي بحنية بشويش وبعدين عضته والقبر. طيب راح بقى الاهل ليبيش، ايوه. وبعدين انا شايف اهل يبيش هنا مستسلمين، قالوا له يعني احنا لا تحاربنا ولا نحاربك، اقطع لنا عهدا فنستعبد لك. هنا نقطة ضعف كبيرة أوي أوي يا أخي باسم. إزاي يبقى في عهد بين شعب ربنا وبين إبليس؟ يعني في حالة استسلام كده، انا حاسس في حالة ضعف واستسلام. اقطع لنا عهدا فنستعبد، نبقى عبيد عندك. بس حاجة مهينة أوي. عارف النهاردة احنا بنقول إيه؟ بنقول لأي واحد مسيحي أنت زائد، أنت مع المسيح أعظم من أعظم قوة شيطانية. لما بتلقى كانوا ساعات يتهموا المسيحيين بالجبن، يقول لك الأقباط جبنة. ليه ابقى جبان؟ انا معايا الرب يسوع المسيح، والرب يسوع المسيح سحق ابليس، الحيه القديمه داس عليها. لكن كون ان انا اعمل عهد مع ابليس حاجه مهينه قوي ومذله، وخصوصا مش لشعب ربنا، لرب الشعب نفسه. طب يا دكتور عابر، بالمناسبة يعني اللي يعمل عهد مع ابليس، حكاية انه مثلا يروح لواحد ساحر او واحد من الناس اللي بيتعاملوا مع الشياطين، وبعدين مثلا يقول لك يسحب منه دم ويعمل عهد بالدم، ولا اي انسان مستسلم لابليس وللخطيه وللشر والنجاسه يبقى هنا عامل عهد مع ابليس؟ الاثنين. الاثنين. لا، لاحظنا حاجه، اللي بيعملوا عهد بالطريقه السحر والورق والاحجبه هو بيخونهم، لانه هو خاين وغدار. نمره اتنين، الحاجه المؤسفه انه شعب ربنا، او انا بتكلم بلغتنا احنا، مالناش دعوه ببني اسرائيل، المؤمن يقول كده: ليه تخاف وانت معاك راعي الخراف؟ انا في المسيح اعظم من منتصر. سيبك من تهديدات نحاش اللي هو حرفيا روحيا بقى الابليس وولاد ابليس اللي يهددونا دايما ويخوفونا ويرعبونا، اضطهاد، ظلم، قتل. اقول لهم انتوا مهزومين في الصليب، لان رئيسكم الكبير نحاش الحقيقي اللي هو الحياة القديمة انسحق تحت رجلين المسيح، وهم غلبوه بدم الخروف وبكلمة شهادتهم. حلوة جدا دي. بس ما انت كده فتحت لي حاجة جميلة. ما انت دايما تقول حاجات كده. شكرا. في الصميم. هنا بقى يعني مش اي مسيحي، مش مجرد ان انا في الهوية مسيحي، لكن هنا احتمى في دم الخروف. واحد احتمى في دم المسيح بقى تحت مظلة الدم. هنا بقى تيجي عليه الكلمة دي: وهم غلبوه. بس انت كملت حاجة: بدم الخروف، وايه كمان؟ وبكلمة شهادتهم. يعني ما يبقاش جبان. كلمة شهادتهم، يعني ما يبقاش مرعوب كده وماشي جنب الحيطة، وبكلمة شهادتهم. طب يعني الواحد المفروض يخاف من إبليس ولا ما يخافش من إبليس؟ يهرب من إبليس ولا ما يهربش من إبليس؟ جميل السؤال ده. الرسول بطرس رد عليه في الرسالة الأولى بتاعته أصحاح 5، يقول إيه؟ اصحوا واسهروا. لا أخاف ولا يعني لا استهتر به، لأن لازم أعمل له حساب. اصحوا واسهروا لأن إبليس خصمكم كأسد زائر يجول ملتمسا من يبتلعه هو، فقاوموه راسخين في الإيمان. واحد مرة قاوموا إبليس فيهرب منكم. واحد شبهها تشبيه عجبني قوي، هقوله لك. اللي هو لا يعني لا استهتر بيه قوي ولا اترعب منه قوي، يعني معايا. اعمل له حساب، يعني احذر عدوك واعمل له حساب عشان اكون محصن وعشان اكون لابس سلاح الله الكامل، لكن في نفس الوقت ما خافش منه. شبهها واحد تشبيه جميل قوي، قال لك اما بيجي الراجل عندنا يصلح سلك الكهرباء، شاطر بس بيتعامل بحرص، لان ده فولت عالي. تبص تلاقي حريص ويتاكد ان دي فيها لا فبيتعامل معاها تخصص بس بحرص. فانا احذر عدوك، زي ما احنا بنقول برضه. احذر عدوك. يعني انا فهمت حضرتك ان انا ما ترعبش من ابليس لانه عدو مهزوم، ولا
استهتر بيه، يعني معلش اضطر ونام. اقولها. البعض مره واحده قالت لي بقول لها اخبارك ايه، قالت لي شوشو تعبني. شوشو ده يعني ايه؟ اللي انا هو فاكر شوشو واحد قريبها، بتدلع ابليس يعني بتدلع. شيطان. بقول لها مين شوشو؟ قالت لي الله انت مش عارفه شوشو. طلع قال ايه، هي بتهشك الشيطان. طب فانا عايز اهو ده لا استهتار بيه، واخد بالك، ولا رعب منه. لكن انا النهارده عايز اتعامل معاه كعدو هزمه الرب يسوع في الصليب. وكمان في نقطه، ما احطش ايدي في بق الاسد، ما اجيش انا اقرب من التعبان لدرجه عشان يقرصني، ما لازم هدفع الثمن برضه. يعني قاوموا ابليس فيهرب منكم. لكن اما الشهوات الشبابيه فاهرب منها، انا اهرب من الخطيه. لكن ابليس اقاومه بالايمان، واقاومه بسيف الروح الذي هو كلمه الله. تمام. زي ما الرب يسوع قال له يعني مكتوب مكتوب مكتوب. شوف حاجه عجيبه في الكتاب بتاعنا ده، يقول لك مثلا في حاجه اهرب منها خليك جبان، وفي حاجه لا واجهها. اهرب ايه؟ قال لي الشهوات الشبابيه. ده انا كنت متوقع اقف ضد الشهوات واهرب من ابليس، قال لي لا بالعكس، قال لي الابليس المرعب ده مهزوم، قومه رب هيديك قوه بالروح القدس، لان ده روح نجس هتقاوم. لكن الشهوات الشبابيه ما اضمنلكش ولا 1% انك يعني تقرب منها، هتقع. ايا كان مستواك الروحي، كنت مش عارف خادم انجيل او رجل دين، ابعد، اهرب من الخطيه، من الخطيه. لكن يعني انتصر على ابليس بقوه الدم وبسيف الروح الذي هو كلمه الله. وده موضوعنا النهارده. انه هنا كانت حاجه مخزيه قوي قوي، انه جميع اهل يابيش، على فكره عارف يابيش برضو مره اتدور على معناها. عارف يابيش يعني يابس، وجلعاد يعني رجمه، يعني شويه طوب، يعني عارف عايز اقول ايه، حالتهم يابسه روحيا. فقالوا له يعني ايه، لا تحاربنا ولا نحاربك، احنا نبقى عبيد عندك. مش حاجه مخجله قوي انك تلقى واحد مؤمن بالرب يسوع يبقى عبد. ما هو مش لازم يكون، ما ممكن يكون دول يعني مش مؤمنين حقيقيين. ما هو مش لازم كل المسيحيين او يعني دول كانوا من شعب ربنا. لكن الايمان الحقيقي حاجه يا دكتور عادل، زي ما حضرتك علمتنا كتير، والايمان الاسمي ده حاجه تاني، ولا ايه رايك؟ مظبوط. لكن ده انا بنشوف ناس غير مسيحيين وجم للمسيح وبقوا في منتهى الشجاعه والجراءه وبيشهدوا عنه. حتى لو تعرضوا للضيق والاضطهاد. صح. طب انا يا دكتور عادل هرجع لك تاني عشان الكلام لسه ما خلصش عن نحاش العموني. عزيزي المشاهد، نحاش العموني الحنش رمز واضح جدا لابليس الحنش. ايه رايك في الحنش؟ تحب يبقى ليك علاقه مع الحنش؟ تحب يبقى ليك علاقه مع التعبان؟ هل تستأمن لتعبان؟ هل تريد ان تكون عبد للخطيه وعبد للحنش؟ هكذا كان اهل يابيش، قالوا للحنش، قالوا لنحاش العموني اقطع لنا عهدا فنستعبد لك. النهارده هنكمل الكلام بعد الفاصل عن هل تحب تبقى مع اهل يابيش عبد لنحاش، ولا تحب تتحرر من نحاش التعبان اللي عايز يبلعك، اللي عايز يسمك، اللي عايز يدمر حياتك. خليك معانا بعد الفاصل. انت عشت حياتك كشاب في الخطيه. يا ليت الشباب يعود يوما فاحكي له ما فعل المشيب. الدنيا هتولع وفي نار وفي جحيم، في طيار كهربائي هيحرقك، هموت، العيال، مراتي، هموت. لازم تبقى حاضر، لازم تتجاوب مع الامر الالهي. الله الان دلوقتي يأمر جميع الناس، يبقى الامر يخصك. بس انا قلت لا. هتموت، هتذهب الى ابدية تعيسة، هناك هتدعوه، هناك هتصلي، هناك هتتوب، بس بدون فائدة. حشوهم عني، بيخنقوني، حشوهم، بعدوهم. اكيد ربنا يوم الدينونة هيشوف لها حل. طب ما انا كويس، بعمل اعمال كويسة، نفس طالع مش داخل، او داخل مش طالع، يعني عارف على كده. واحنا على كده بنتأمل في الحلقة، في ناس كتيرة انتهت حياتها. اسكت انت،
انا هحاول تاني وتالت ورابع. لا، هذه قصة ربنا بيبعت لك آخر إنذار، فخليك معانا بعد الفاصل عشان نواصل تأملاتنا. أهلا بك مرة أخرى عزيزي المشاهد. في آخر إنذار كنا قبل الفاصل بنتكلم عن الحنش. الحنش ناحاش العموني اللي صعد ونزل على أهل يابيش جلعاد. هم كانوا مستسلمين، قالوا له لا تحاربنا ولا نحاربك، اقطع لنا عهدا فنستعبد لك. يا للمذلة، يا للعار ان الناس عايزين يعملوا عهد مع ابليس قال ما يحاربهمش ويبقوا عبيد عنده. اوعى ايها المشاهد تكون عامل زي اهل يابيش. تعالوا نشوف مع بعض كمالة قصة نحاش مع اهل يابيش. اهلا بك مرة تانية يا دكتور عادل في اخر انذار. اهلا بك. دكتور عادل، كنت بتكلمنا قبل الفاصل عن الحنش، ابليس نحاش العموني اللي حضرتك قلت معنى اسمه الحنش، واهل يابيش المستسلمين ومستعبدين لنحاش العموني. طيب ممكن حضرتك تكمل لنا الكلام لما ما رضيش يقطع لهم عهد كده بس بالكلام يعني. طيب. يعني لفت نظري انه فقال لهم نحاش العموني بهذا اقطع لكم، يعني اقطع لكم عهدا بتقوير كل عين يمنى لكم وجعل ذلك عارا على جميع اسرائيل. حاجه يعني مذله ودمار. ايه ده؟ مرة كنت حطيت فيها نقط يا أخي باسم، فقلت على الأولانية مسكنة الأذلاء، نمرة 2 تعذيب وكبرياء، واو، ونمرة 3 طبعا مهمة أوي في الآخر اللي هي مخلص من السماء. يعني 3 خطوات. طب خلينا في الاولى بقى. الأولى احنا اتكلمنا فيها في الأول اللي هي مسكنة الأذلاء، إنه اقطع لنا عهدا فنستعبد لك. عيب يا جماعة، عيب. عيب قوي قوي قوي. ده عارف شرف ليكم ان انتوا تموتوا وانتوا كده بتقاوموا ابليس، احسن ما تبقوا في منتهى المذله وتستسلموا لابليس. صحيح. زي ما المرنم يقول كده، ابليس بيخدع ضميرك، ابليس بيخدع عينيك، ابليس دايما بيذلك، ابليس بيضحك عليك، في الدنيا دايما يغرك ابليس مظبوط. لكن في قوه غير عاديه في صليب يسوع. طب اولا انا شايف يعني حضرتك عايز تعليق من انه شخص دموي، يعني ناس هيبقوا عبيد عندك. قال لهم لا، اقطع لكم عهدا بتقوير كل عين يمنى لكم. ايوه، يعني مش فيها اشاره برضو لابليس اللي لا ياتي الا ليذبح ويقتل ويهلك؟ تمام. بص، هو قال لهم او قور العين اليمنى. انا بتصور الاتي، ادي الترس لما بيجوا يحاربوا الترس يمسكوه بالشمال والسيف باليمين، ده في الحرب كده بالظبط. طيب هو هيقلع العين اليمنى، يبقى هو يجي يخش الحرب العين اللي بيشوف بيها متداريه ورا الترس، يبقى كده يبقى عماه، يبقى كده مش شايف حاجه خالص، مش شايف حاجه. طيب يجي يخش الحرب هيخش اعمى، وبعدين ما ينفعش يمسك الترس، ما ينفعش يعكس لانه هو واخد دايما الحرب. يعني انا ساعات بستعمل ايدي الشمال بس طبيعي بستعمل ايده اليمين، يبقى هنا هزيمه كامله. ولو نزل الترس هيصيب عينه الثانيه. طب هزيمه كامله. وده اللي بشوف اله هذا الدهر. دي في رساله كورنثوس، بص رسول اهل كورنثوس الثانيه اصحاح 4، الى قد اعمى اذهان غير المؤمنين لئلا تضيء لهم اناره انجيل مجد المسيح. تسال واحد تقول له المسيح يقول لك نبي، لا تسال واحد يقول لك مش عارف يحطه في مصف قديسين، اقول له افتح عينيك، ده مخلص. شوف عظمه مجد الله في وجه يسوع المسيح. طب يا دكتور، انا كنت سمعت راي تاني او الرب اداني فكر تاني، انه حكايه انه يقور عين ويخلي عين، يعني عايز يخليهم يشوفوا نصف الحقيقه. يعني ابليس دايما ما يكذبش كذبه كامله، لكن يكذب نص كذبه، وقالوا ان النص كذبه اخطر من الكذبه الكامله. الكذبه الكامله تتفضح بسرعه، لكن نص الكذبه فيها نوع من الخداع. فايه رايك في الراي ده؟ جميل قوي قوي. ده الرب اداهولك طبعا. يعني ما انت ليك حاجات رائعه يا بس النص كذبه. عارف هقول لك
اكد لك كلامك. لما يجوا يزوروا الدولار ما يجيش يعملوا بايده كده، يتقنوا بالظبط زي الدولار الاصلي، ما يكشفهاش غير بتوع البنوك. بس في حته كذب، في حته مزوره. عارف ايه بقى؟ بيشيل في حاجه اسمها علامه مائيه جوه، وفي علامه جوه داخليه دي مش موجوده. فبالظبط كده يجي اي واحد عادي يقول لك الله ما هو ده دولار، بس ده مزيف. اللي يفرزها او يكشفها متخصصين. ابليس يجي يعمل ايه؟ نفس الكلام. حتى ادم وحواء والمسيح جه وكل حاجه، بس يشيل الحاجه العلامه المائيه الداخليه. يعني مثلا يقول لك لا بس ما تقولش بقى اتصلب. يعني المسيح حلو وتعليمه حلوه وكل حاجه، بس حكايه انه اتصلب دي بلاش. يبقى كده وكمان بالمره بلاش حكايه يا جماعه تقولوا ان هو الله اللي ظهر في الجسد بقى. يبقى كده قور عين وخلى عين. وبيني وبينك هو قور العينين الاثنين. لانه او زي باللغه اللي انت بتقولها، يقول نص الشيطان، يقول نص الحقيقه. زي ايه تاني طيب مثلا؟ بفتكر زي مثلا حواء وادم في الجنه. ما جه الشيطان يخدع حواء، قال لها ايوه هتكونان كالله عارفين الخير والشر. هم من جهه عرفوا الخير والشر، الحقيقه هم عرفوا الشر بس بعد كده. وتكونان كالله طلع كذاب. طلع يعني بياخد جزء. يعني لما رأت المرأة ان الشجرة شهية للنظر وبهجة للعيون، نقدر نقول ان الحية قورت عين وخلت عين، فشافت نصف الحقيقة. تمام. يعني شافت مثلا حلاوة الخطية، مثلا نقدر نقول كده، شافت حلاوة الشجرة وما شافتش مثلا عقوبة الخطية. وشافت حتة زائد مع اللي انت قلته، معرفة الخير والشر. ما هي اسمها معرفة. ايوه عرفت، فاهم، عرفت. لكن يعني ده صح، يعني كأن الشيطان بيقول ايه؟ ايوه ده الكلام ده مظبوط، بس الحتة الخطيرة بقى اللي هي اللي يقور فيها العين، ان هو وتكونان كالله. لا ده نزلوا بقوا اقل من الانسان العادي. اطردوا من الجنة. ده الخداع بتاع ابليس. صحيح. عشان كده احنا دايما بنقدم انجيل كامل. بقدم انجيل اساسه ان المسيح هو الله الظاهر في الجسد. اساسه ان هذا المتجسد قد ذهب الى الصليب. ومات من اجلي ومن اجل كل واحد. الجزء اللي فاضل ان كل من يقبل اليه، كل من يؤمن به له حياة ابدية، ومن لا يؤمن لن يرى ايا كانت خلفيته لن يرى حياة، بل ينكث عليه غضب الله. ادي الكلام. يعني نرجع الكلام تاني. عندما لما ابليس يوريني حلاوة الخطية ويخفي عني عقوبتها، يبقى هنا قور عين وخلى عين. تمام، صح. طب لما ابليس يوريني محبة الله، يعني دي حاجة حلوة، ويخفي عني قداسة الله وعدل الله، هل يبقى قور عين وخلى عين؟ ما هي نفس الفكرة. صح. يعني على فكرة اللي انت بتقوله ده بنقابله كتير في خدمة ربنا. واحد يقول لك ربنا طيب قوي قوي قوي، محبة الله حقيقة. هيقعد بقى، ده مرة واحد قال لي ايه، هيقعد بقى يدق ده هنا زادت كذبة دي مش عارف زنا يا عمي. طيب يعني كونه طيب. مرة واحد قال لي الله مخه كبير. طب ماشي، هو طيب فعلا. يعني هو ابليس يعني قال حقيقة عن الله انه طيب، بس نسي او مش نسي، مش عايز يقول انه قدوس. إن شوف، طيب جدا جدا، مستعد اعظم الخطايا يغفرها، لكن قدوس جدا اقل خطية هيدينها لانه قدوس. طب اوفق الاثنين ازاي؟ في الصليب. في الصليب اعظم الخطايا واقل خطية راح المسيح لمهم كلهم، اخذ خطاياي كلها ودفع ثمنها عذابات على الصليب عشان يوفر عذاباتي. ما تبتش. بما انه طيب جدا يقول لي تعال. طيب ما تبتش بقى ورفضت. مش انت اللي عملت الحاجات دي، هديك غفران كامل. ما تبتش ورفضت. ما تبتش، يبقى اذا لا يقول كده بل يمكث عليه غضب الله. من امن واعتمد خلص، ومن لم يؤمن يدان. ما فيهاش فصال يعني. طب يعني جاتني فكرة حاليا انه في المعاملات يعني احنا مع بعض وفي الكنيسة، لما ابليس يوريني اخطاء وعيوب اخويا ويخليني ما اشوفش الحاجات الحلوة اللي فيه، هل برضو ده الحنش؟ يعني دايما اسلوب الانتقاد والادانة واشوف الاخطاء في اخواتي، ومع انه في حاجات حلوة كتير فيهم ما اشوفهاش، هل ممكن برضو ده يبقى لعب من الحنش؟ ممكن او شوف بتذكر ارد لك على دي في حته انجيل يوحنا اصحاح 1 يقول ايه؟ يقول انه المسيح جاء الينا مملوءا نعمه وحقا
نعمة اللي هي التسامح والمحبة، وحقا اللي هي إعلان كل شيء مظبوط يعني. لكن ومنه نحن جميعا أخذنا إيه؟ ونعمة فوق فوق، نعمة. مش وحق فوق حق. يعني بيقول لي إيه؟ زي ما أنا عملتك بالنعمة وخدت الحق أنا ودينونتك، خليك أنت بقى اظهر نعمة فوق نعمة. طيب برضو أنا شايف إنهم هم معاهم عذر أهل يابيش. إيه عذره؟ أقول لحضرتك ما كانش في مخلص، يعني هم قالوا له فقال له شيوخ يابيش اتركنا 7 أيام فنرسل رسلا إلى جميع تخوم إسرائيل. هم كانوا راضيين بالعبودية العادية من غير حكاية تأوير العين دي. لما بقى عشم فيهم الحنش ده زيادة عن اللازم وقال أور العين اليمين، أو لا أنت تسيبنا 7 أيام هندور في كل تخوم إسرائيل، فإن لم يوجد من يخلصنا نخرج إليك. يعني بيقول له طيب ما هو احنا هندور على مخلص، هو الرب إذا ما لقيناش هنجيلك. هو طبعا هنا برضو مهينة طبعا من ناحيتهم، لكن أنا عايز أقول حاجة. خد بالك من 7 أيام فيها كمال، رقم كمال المذلة بتاعتهم وكمال الخلاص. كمان كانوا بيبكوا. أنا بعتقد رفع كل الشعب أصواتهم وبكوا، صعد صراخهم، صعد بكائهم لفوق. قال لهم في مخلص، انتم مش دريانين؟ في مخلص. واستنى عليهم 7 أيام، يعني كمال المذلة. وبعدين عايز يدي بركة غير عادية. بصوا لقوا واحد اسمه شاول جاي من الغيط، يعني راجل متواضع جدا جدا، ده زي يسوعنا اللي كان نجار في الناصرة، شخص عادي مسكين بسيط، لكن في هذا الشخص البسيط كان يحل فيه كل ملء اللاهوت كسيدي. بس كنت بعرف بعد كده ان شاول ده كان ملك شرير وتصرفات شريرة. ما ده خط تاني، لكن احنا خلينا في الحته ان هو يعني كان بتاعه. كمسيح الرب كان يعني يعتبر هو ده طبعا رمز رائع. ليه بقى؟ لان شاول اول ما جه قصوا عليه، ما عادش يبكي معاهم ويلطم. هو مخلص. حل روح الله على شاول، زي بالظبط ما المسيح حل عليه الروح القدس في المعموديه في ان يوحنا المعمدان، وبدا خدمته بعظمه. هنا حل عليه وحامي غضبه جدا، رائع. غضب طبعا هنا، انا بعتقد الغضب هنا بتاعه مزدوج. ليه بقى؟ مش بس غضب من الاجرام والسفاله بتاعت العدو، لا، غضب انه ازاي انتوا يا شعب الله تبقوا بهذه المذله؟ ازاي يوصل بكم الامر ان انتوا تنزلوا للدرجه دي؟ طيب عشان وقت البرنامج يا دكتور، لما شاول اخذ فدان بقر وقطعه، يعني هنا في ذبيحه، هل نقدر نقول انه لم تتم الحريه من نحاش ولم يتم الخلاص الا على اساس ان في ذبيحه ذبحت؟ نقدر نقول كده ولا؟ أو بنقدر نقول انه تم الخلاص بالذبيحه. وبعدين بانه شاول خد الشعب بتاعه وحارب بعظمه وانتصر. وبالنصرة هنا ايه؟ النصرة هي من الرب. طب ليه تم الخلاص عند سحر الصبح او سحر الصبح؟ سحر الصبح يعني برضو فيها، عارف، شوف، الليل انتهى وراح، الظلام اللي انا كنت عايش فيه انتهى، ومع خلاصي ببص الاقي في صبح جديد، في نور جديد في حياتي. طب اقدر اشوف فيها صورة القيامة؟ اقدر اشوف فيها صورة القيامة؟ ممكن. الرب اللي في الصباح الباكر. شكرا لك يا دكتور عادل، الكلام رائع جدا. عزيزي المشاهد، اهل يابيش نقدر شوية نلتمس ليهم العذر. قالوا لنحاش اتركنا 7 أيام، إذا لقينا مخلص لا مش هنخليك تستعبدنا ولا تقور العين اليمنى ولا العين اليسرى ولا أي حاجة، بس إذا ما لقيناش مخلص هنجيلك واللي عايز تعمله. هما كانوا بيدوروا على مخلص. طب وانت لسه بتدور على مخلص؟ ما هو المخلص موجود، ليس بأحد غيره الخلاص. تدعو اسمه يسوع لأنه يخلص شعبه من خطاياهم. عزيزي المشاهد، إبليس عدو شرير، اعرف واحذر عدوك، لكن لك كل حقد، كل كراهية، عايز يدمر حياتك، عايز يوريك نصف الحقيقة. والمخلص ربنا يسوع المسيح موجود، تعالى يحررك، تعالى يخلصك من نحاش الحنش، من الحية القديمة أي إبليس. وإلى حلقة جديدة من آخر إنذار، الرب معك.